المليحة الغوطة الشرقية 10/6/2014، اليوم ال70 على التوالي، والحملة الهمجية الطائفية على بلدية المليحة.